شي حل الشعر الدهني والرطب. عندنا حبيباتي جميع حلول الشعر الرطب، الدهني، الجاف، المتساقط، فطريات الفروه ديال الراس، مشاكل البشرة بجميع انواعها، سواء الكلف، سواء النمش، سواء توحيد لون البشرة، سواء الحبوب، الكزيمه، الصدفيه، اي حاجة، اي مشكل كتعاني منه عندنا الحل ديالو مع منتوجات فيرونا المرخصة من وزارة الصحة المغربية والاتحاد الاوروبي، وحائزه على جائزة الايزو لمطابقه المنتوج لمعايير الصحة والسلامة. بالنسبة لهذه الشركة هذه كتستورد المنتجات ديالها من بولونيا، اوكرانيا واليونان، وحتى هاد المنتوجات راهم تحت مختبرات الفا فارم، اذا كيتصنعوا في مختبر الفا فارم العالمي. سيروا بحثوا عليه وراه غادي تلقاو عليه مجموعة ديال المعلومات اللي غادي تفيدكم قبل ما تسجلوا معنا. اذا مرحبا بكم واهلا وسهلا. شركة فيرونا كتوفر لكم مجموعة ديال المنتوجات اللي كتستعمليهم وانت مرتاحة نفسيا، وكتبيعي للناس ديالك وانت مرتاحة نفسيا. مادام ولات الشعر الدهني ورطب دخلي عندي وغادي نعطيك la gamme اللي غادي تخلي شعرك شوية ناشف، ما غاديش يبقى رطب، ما غاديش يبقى دهني، وغادي تخلي الرطوبيه ديالو بل وغادي تزيد من الرطوبيه ديالو. العيالات اللي باغيين يتقداو من عندنا منتوجات راه عندكم تخفيض ديال 30%، والعيالات اللي جالسين في الدار وبغاو فرصة عمل من البيت، شركة فيرونا كتوفر لك هذا الحلم هذا، انك يكون عندك انت مشروع من البيت ديالك ومن وسط وليداتك. تواصلي معايا وغنزيد نشرح لك اكثر على الشركة وطبيعه العمل. مرحبا بك.